ما اضربك اليوم بال 43. الله يا فتاح يا رزاق يا الله، انت فتحنا يا الله، يا رب رزقنا ان شاء الله يا الله. تصليح المبردات ملا احمد، هلا. وكذا يقول لك يصلح المبردات ملا يخاف من الله. وعليكم السلام، تفضل اخوي شايد. تربان عاطل بس تسوي اليوم. اي والله ابسط ما يمكن. هسه شد لك 5 دقائق خلصك اياها. ايش قد تاخذ بالله علي؟ عمي بلاش، 5000 دينار اخذ بس. 5000 معاه سنة يعطيك 10 بس. امشي يلا خل نروح، يلا اخوي شيل غرضك، شيل غرضك، نروح يلا. الله بسم الله، هاي ابسط ما يمكن ولا شيء. تطلب الحارة بارد هسه يا عمي. يلا يعني هسه هاي المبرد يمك سوي اياها على عمك تضبطها. يلا عليك. هاي معاك الشيء بالموتور، ما قلت لك الموتور لا خلق مو الموتور بشيء خطير. ما ادري هسه اربط الحار ولا البارد. لا لا خلاص وياك. ايش فرطني انا سويت هاي؟ جرب حط لك احمد ياف نصلح هذا، نصلح هذا، يعني ابسط ما يمكن، ابسط ما يمكن. توب خل توب هذا شق لي بالله لك. يلا راح اشقه، يلا يلا اشق العين. بسم الله. خلاص طفي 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 طفي. يا شو يقول؟ طفي كل اللي تراب يا ابويا. راح اشوفه. اي ابو شنو؟ لا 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 خلبك، انا قاعد اسوي بردات، جبت عن بردات انا ما اعرف مين. لك الله لا يعطيك ان شاء الله، الله يعطيك ان شاء الله، الله لا يفقك. انت ما لك، انت تقول ما اعرف اني. طيب ليش اكتب المبرده؟ لا والله خالي شلون انا اعرف اسويه بس ما ادري شلون وين المبرده اسويها. وسبحان الله صديق خلاص. اي والله خالي، اي والله اليوم الا اضربك اليوم بال 43 لا.